النهاردة أنا هدرب بايرن ميونخ في فيفا 2023، ولكن النادي اللي هيخسرني هشتري منه لاعب. فيلا بينا نروح على الفيديو بتاعنا، يلا بينا. ودي التشكيلة اللي هندخل بيها الموسم. أول مباراة ضد النادي الغريب ده، يا رب نفوز. الحمد لله بنفوز ومش هنجيب من عندهم أي لعيبة. تاني مباراة ضد ريال سويسداد، الحمد لله بنفوز. آخر مباراة ودية ضد الفريق الغريب ده، أهم حاجة نفوز عشان لو خسرنا تبقى فضيحة ومش عايزين نجيب من عندهم أي لعيبة. الحمد لله بنفوز بنتيجة 2-1. ونهائي بطولة السوبر ضد بروسيا دورتموند، وكده نكون حققنا أول بطولة في الموسم. مباراة ضد فرانكفورت في الدوري الألماني، يا رب نفوزها ونتعادل بنتيجة 1-1. مباراة ضد هيرتا برلين في الدوري الألماني، الحمد لله بنفوز. مباراة ضد أوسبورغ في الدوري الألماني، يا رب وبنفوزها. مباراة ضد كولن الألماني، يا رب يا رب بنفوز 3-1. أول مباراة في دوري أبطال أوروبا ضد برشلونة، وأتمنى إن أنا أخسرها عشان أجيب لاعب من عندهم. يا رب هنعمل فيها إيه؟ بنفوزها 3-0، وطبعا زي العادة بايرن ميونخ بيكتسح برشلونة. مباراة ضد بايرن ليفركوزن، هنعمل فيها إيه؟ مباراة في البوندسليغا، يلا بينا ونفوز 2-0. مباراة ضد بوكهم الألماني، يا ترى نعمل فيها ايه؟ بنفوز بنتيجة 2-1. مباراة في دوري أبطال أوروبا ضد فيكتوريا، بنفوزها باكتساح 4-1. مباراة ضد RB لايبزيج، يا ترى هنفوزها ولا هنخسرها؟ ماتش صعب لكن ننتهي بالتعادل الإيجابي. مباراة ضد شالكة الألماني، يا ترى هنعمل فيها ايه؟ ونفوز باكتساح ونتيجة 5-1. مباراة ضد الإنتر في دوري أبطال أوروبا، يا ترى هنعمل فيها ايه؟ أنا أتمنى برضو الخسارة عشان نجيب من عندهم لاعب قوي. هنعمل فيها ايه؟ ونخسر 3-2، وكده هنجيب لاعب من عند إنتر ميلان. بعد تفكير كبير قررت إن أنا هجيب باريلا من إنتر ميلان. يلا بينا نروح نتعاقد معاه، يلا بينا كده نشوف مدرب إنتر ميلان إنزاجي هيعوز قد ايه. أول مرة هديله 95 مليون. يلا، عايز كومان؟ ده مستحيل، ده حرفيا حاجة مستحيل ان انا اديله كومان واديله عليها 40 مليون كمان عشان باريلا، كده غالي قوي. اديله 95 مليون تاني ورسميا يوافق. وتعالى بقى نشوف باريلا نفسه هيوافق ولا هيرفضنا. اول حاجة عايز يكون دور هام، ماشي. عايز مدة العقد 5 سنين طبعا أكيد، يعني تجاوز الشرط الجزائي، بلا شرط جزائي. وهديله راتب 100,000 دولار، وافق. وعايز مكافآت، ماشي نوافق برضو عادي. وكده يجيلنا باريلا من إنتر ميلان بصفقة قدرت 95 مليون يورو، وهيجيلنا في فترة الانتقالات الشتوية. مباراة ضد يونيور برلين في الدوري الألماني، بنفوز فيها 4-2. مباراة ضد شالكة الألماني في كأس ألمانيا، يا ترى هنعمل فيها ايه؟ بسم الله، ونفوز بنتيجة 2-0. مباراة ضد شتوتجارت، نفوزها 2-0. مباراة ضد إنتر ميلان في دوري أبطال أوروبا بعد ما غلبونا 3-2، يا ترى يغلبونا تاني ولا إحنا اللي هنفوزوا؟ ونفوز بنتيجة 1-0. مباراة ضد بايرن مونشنجلادباخ في الدوري الألماني، نخسر بنتيجة 1-0. وكده هنضطر نجيب لاعب من عنده، وهنجيب أقوى لاعب في بايرن مونشنجلادباخ هو لوزانو بطاقة 74. يلا بنروح نتعاقد معاه ونشوف هيطلبوا مننا كام. أول مرة أنا هديله مثلا 5 مليون يورو عشانه رسميا يوافق. ونروح بقى نشوف هو اللاعب نفسه هيوافق ولا هيطمع وهيقول عايز فلوس كتير. أول مرة هديله حاسم، هيقول عايز متقطع متقطع متقطع، مش هتفرق عادي. 5 سنوات، 5 سنين، أي حاجة. عايز سنة براحتك، سنة 2 3 عادي مش هتفرق. قبول من دون شروط جزائية.
كراتب بقى هديله مثلا راتب 30,000 يورو، عايز 52,000. للأسف هنضطر نوافق، وهي كده جيلنا صفقة لوزانو ب5 مليون من بايرن مونشنجلادباخ، وجيلنا فترة الانتقالات الشتوية. مباراة ضد فولفسبورج الألماني، يا رب نعمل فيها حاجة. بينتهي اللقاء بالتعادل الإيجابي 1-1. مباراة ضد برشلونة في الأبطال، وأتمنى إن احنا نخسر، يا رب نخسر يا رب نخسر، عشان عايز أجيب من عندهم لاعب كده. الحمد لله بنخسر نتيجة 4-2، وكده هنروح نجيب لاعب من برشلونة. فاللاعب اللي هنجيبه واللي أنا كنت نظري عليه هو بدري من برشلونة. يلا بينا نحاول نتعاقد معاه. بص يا عم تشافي، انت هتاخد مثلا اديله 110 مثلا. عايز موسيالا؟ دي مستحيل مستحيل ان اديك موسيالا، مستحيل حرفيا. هديك 116. يلا زودتك 128 مليون يا مفتري. طب شو شرط عند البيع بقى؟ شو شرط عند البيع بقى؟ 128 مليون، 128 بس من غير شرط عند البيع. شوف بقى بدري نفسه هيوافق ولا لا؟ اكيد هيوافق، ده راح بايرن ميونخ يا اسطى، الفريق لسه غالبهم دلوقتي. ما علينا. اول حاجه هتاخد طبعا دور حاسم، ما فيهاش كلام. و5 سنين طبعا، ده 19 سنه لسه عندك قدامك موال معانا. هديك مثلا 120,000 راتب يا عم، ابسط اكتر من اللي كان بيدولك تشافي. وكده نجيب بدري بصفقة قدرت 128 مليون، وهيجيلنا في الانتقالات الشتوية. مباراة ضد بريمن الألماني، تعادل 2-2. مباراة ضد فولفسبورج الألماني في الكاس، نفوز بنتيجة 4-1. مباراة ضد فريبورج الألماني، حرفيا احنا لو خسرنا الماتش ده هتبقى مصيبة، نفوز بنتيجة 2-0. مباراة ضد نادي فيكتوريا، يا ترى هنعمل في المباراة دي ايه؟ دي محاكاة سريعة وتنتهي 2-2. مباراة ضد ماينز الألماني، دي محاكاة سريعة ونفوز بنتيجة 2-1. مباراة ضد بروسيا دورتموند، ودي اللي أنا أتمنى بجد إن أنا أخسرها دي بصراحة يعني. فترى هنعمل فيها ايه؟ تنتهي بالتعادل إيجابي 1-1. مباراة ضد هوفنهايم الألماني، ترى هنعمل فيها ايه؟ بتنتهي بنتيجة التعادل الإيجابي 2-2. احنا كده طبعا فترة الانتقالات الشتوية، فيلا بينا نضيف اللعيبة اللي احنا اشتريناها. يلا بينا كده نضيف باريلا. مش عارف باريلا زعلان ليه، والله ما انا عارف باريلا زعلان ليه. ضيف لي بدري، يسا ما تضيفوش بدل باريلا، ضيفوا بدل يسا مش بالغلط يا جماعة، ضفته بدل باريلا بالغلط بالغلط، اقسم بالله غلط في الفيديو انا بعمله غلط. فانا هنزل باريلا بدل جوريتسكا، وكده تشكيلة كده ايه مظبوطة. بس هنزل اول حاجة جوريتسكا على الدكة بدل ماتياس تيل الضعيف، وهجيب جراف بيرخ هنزله بدل اوبا ميكانو. مباراة ضد نادي فريبرج الألماني، يا ترى هنعمل فيها ايه؟ بنخسر بنتيجة 2-0، وكده هنضطر نجيب من عندهم لاعب. يا نهار أبيض. لكن قبل ما نجيب من عندهم لاعب، عندنا مباراة ضد بريمن رسميا نفوزها 3-0. ويلا بينا نجيب المدافع الألماني جنتر بين ريبرج. أول مرة هديله فيه مثلا، هديله 35 مليون يورو. شايف انهم ياما على لاعب 29 سنة، بس ماشي، مش قوي كمان لاعب 29 سنة يعني، مش زي هاري كين مثلا، لا ضعيف. فيديله الحاسم، وافق. مدة عقد سنة، ما 3 يا عمي، 3 أي حاجة. كده كده هي الفيديو موسم واحد. عايز 92,000 راتب المفتري، بس للأسف مدوش حل، لازما أجيبه عشان التحدي ما يضيعش مني. فكده رسميا جنتر لاعبنا بايرن ميونخ بصفقة قدرت 35 مليون يورو. مباراة ضد فرانكفورت في كأس ألمانيا، نفوز المباراة 2-0، وكده رسميا نصعد لنص نهائي الكاس. مباراة ضد بوكهوم الألماني في الدوري الألماني، نفوز بنتيجة 3-1. مباراة ضد بايرن ليفركوزن، نفوز بنتيجة 1-0، وهدف من جواو كانسيلو. مباراة ضد شالكة الألماني في الدوري الألماني،
رسميا نفوزها 5-1. الذهاب زي الإياب بالظبط. ذهاب دور 16 دوري أبطال أوروبا هيكون ضد نادي الميلان. ترى نعمل فيه ايه؟ نفوز 2-0 وكده الإياب سهل. مباراة ضد RB لايبزيج الألماني نتعادل 1-1. مباراة ضد هرتا برلين الألماني نخسرها 2-1 وكده هنضطر نجيب لاعب من هرتا برلين. مباراة ضد أينتراخت فرانكفورت الألماني في الدوري الألماني ونفوز 3-1. مباراة ضد فولفسبورج الألماني استنوا محاكاة سريعة، يا ترى هنعمل فيها ايه؟ ونفوز بنتيجة 2-0. إياب ميلان يا ترى هنعمل قصاد فيه ايه؟ نفوز بنتيجة 2-1 ونتأهل لربع نهائي دوري أبطال أوروبا. مباراة ضد منشلدباخ الألماني نفوز بنتيجة 2-1. لكن قبل ما نلعب تاني هنروح نجيب أفضل لاعب في هرتا برلين اللي هو ستوكسا، ريته 76، عمره 32 سنة. هدي فيه رقم كبير قوي اللي هو 9 مليون، ورسميا المدرب يوافق. نشوف بقى هو نفسه هيوافق ولا لا. طبعا هو اللاعب ضعيف جدا، انا لسه مش عايز اجيبه بس عشان التحدي. الدور حاسم، هو طالب دور متقطع. طبعا اللي هو عايزه اهم حاجه نتعاقد معاه، بقول له 2 سنين يوافق بدون شرط جزائي. طبعا مثلا اديله 50,000 راتب، انا اعمل ايه؟ مضطر عشان يوافق. عايز 59,000 راتب المفتري، لكن للأسف لازم نوافق عشان التحدي. كده نكون جبناه بصفقة قدرها 9 مليون وهيجي في الموسم الجاي. مباراة ضد بروسيا دورتموند، ترى نعمل فيها ايه؟ مباراة بتخلص بالتعادل السلبي 0-0. معانا ذهاب ربع نهائي دوري أبطال أوروبا ضد تشيلسي، يا رب بنفوز بنتيجة 2-1 في الذهاب. مباراة ضد ماينز في الدوري الألماني مينفعش أخسرها بقى، يبقى عيب أوي. تعادل إيجابي 1-1. إياب ربع النهائي اللي هو حرفيا سهل جدا بعد ما فزنا الذهاب ورسميا وصلنا. بتهزر؟ لا بتهزر. صرنا 3-0 في الإياب وكده مضطرين نجيب لاعب من تشيلسي، واللاعب اللي هنجيبه من تشيلسي هو أوباميانج. يلا بينا نروح نتعاقد معاه على طول. أول مرة هدفع فيه مثلا هدفع فيه، بص أدي فيه 22 مليون. رسميا يوافق. تعالى بقى نشوف أوباميانج نفسه هيوافق يجي بايرن ميونخ ولا لا. يلا بينا. هديله دور حاسم طبعا كالسنين، أنا هديله سنة كبير قوي يوافق. فبتجيله شرط جزائي، بلاش شرط جزائي. طبعا لازم نديله راتب كبير قوي بما انه هو عشان يوافق يعني. اصل هما اللعبة دي متكبرة شوية، فانا هديله مش 115,000 يعني، انا هديله الاكبر، هديله 150,000 كده. يوافق يا يوافق، ما عندوش خيار تاني. فرسميا أوباميانج لاعبا لبايرن ميونخ وهيجيلنا الموسم الجاي. مباراة ضد هوفنهايم الألماني في الدوري الألماني نتعادل تعادل إيجابي 2-2. بايرن ليفركوزن في نص نهائي كأس ألمانيا رسميا نفوز في ضربات الجزاء ونصعد نهائي كأس ألمانيا اللي هيكون ضد بروسيا دورتموند. مباراة ضد شتوتجارت الألماني، يا رب نعمل قصادهم حاجة، بنفوز 4-2. مباراة قصاد يونيون برلين الألماني نفوزها بنتيجة 2-1. مباراة ضد كل الألماني ولازم نفوزها عشان نضمن الدوري الألماني. رسميا كده ضمننا الدوري الألماني. وآخر نادي هنقابله في الدوري الألماني هو نادي أوكسبورج الألماني ونخسر منه وكده نضطر نجيب من عندهم لاعب. بس أنا مش هجيب من عندهم لاعب وأفوتها لنفسي عشان أنا فزت بالدوري الألماني. حاليا عندنا نهائي الكاس اللي لو فزناه هناخد الثلاثية المحلية، ورسميا نفوز 5-4 بضربات الجزاء وناخد الثلاثية المحلية وينتهي الموسم.
بما ان الموسم الجديد بدأ فيلا بينا نجيب اللعيبة اللي جبناها في الموسم الماضي. لا، اول لاعب واللاعب الوحيد اللي انا هنزله هو اوباميانج. بقية اللعيبة حرفيا انا مش هنزلها، اصل هي لعيبة سبعينات ومش عارف ايه، فملهاش اي لازمة. وطبعا بدل سانيه مفيش مركز احسن، مفيش لاعب يعني يلعب بدل سانيه معايا في التشكيلة حاليا غير الاسطورة اوباميانج. يلا بينا ننزله في التشكيلة. وبس كده الفيديو بتاعنا بتاع النهارده. لو عجبكم متنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس عشان يظهركم كل جديد، والسلام عليكم.